عسلامة حبيبة قلبي، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شنو أحوالكم؟ جيتكم اليوم فيديو جديد، فيديو مشتريات العيد، باش نوري لخياتي شنو اشترينا في العيد وشنو حضرنا للعيد بعد التنظيفات. اكيد ما نظفت معناها الفريجيدير، نظفت الكوجينه، حضرت الصاله، مازالت juste نلم الفراش هذاك نحيه، خاطر احنا عندنا حركتنا كلها هنا. نلمو نخليها معناها الصاله نحط فيها طاولة الفطور. يزي يحيى يحيى، نحط فيها طاولة الفطور ون أشهد أن لا إله إلا الله ومحمد رسول الله، وتولي حركتنا هنا. وفي الكوجينة عندنا شوية espace في الكوجينة من غادي en plus، معناها تبدا الحركة سهلة. إن شاء الله عيدكم مبروك، وإن شاء الله تكونوا بألف خير. إن شاء الله الناس كلها شريتوا علوش العيد، احنا شرينا علوش الحمد لله يا ربي. ان شاء الله الناس كلها تعيد يا ربي، ما تحرم حتى محروم حتى صغير يا رب. ان شاء الله الناس كلها تعيد. en plus نحب موضوع نتطرق له يا حيوس يزي، نحب موضوع نتطرق له. سامحوني على الحس. كما قلت لكم نحب موضوع نحكو فيه شوية شوية، ناخذ بين قوسين، فهمتوني؟ فما صغيرات يمشيو ضحية بين الاهالي معناها، فهمتوني؟ فما اللي مطلق مرته، surtout المطلقين، بربي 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 حاولوا، راهو عيد الاضحى ما تنسوش فيهم صغيراتكم، حاولوا تهزوا لهم اللي كتب من ربي اللي تقدروا عليه، ماذا بكم تفرحوهم كما الناس بعلوش العيد. حاول le maximum اذا قدرت، هدايا ما تنساهمش، كلمهم في العيد حتى كانوا مع امهم، انت ما تحبش تمشي ولا انت ما تحبيش تمشي ولا حاجة، خلوا الصغيرات يعيشوا كيما الناس الكل. الطلاق راهو مش طلاق العائلة الكل، انت طلقت مرتك برك، ما طلقتش صغيراتك. حاصيلو موضوع، وماذا بيا ان ماذا بيا ما تنسوش، ماذا بيا entre guillemets نحاولوا الناس الكلها صغيراتنا نعيشوهم في مجتمع، في عائلة متوازنة. ضاعت مني الكلمة، في عائلة متوازنة. نحاولوا الناس الكل، ماذا بينا يهديكم ربي ما تدخلوش صغيراتكم في مشاكلكم، راه اطلاق ماهوش عيب ماهوش حرام. اما الصغيرات اللي يمشيو ضحية، يمشيو يعيدوا بعاد على ابوهم ولا يعيدوا على مثالش، كمل الحوسة الكل وبرا لصغيراتك. اذا كنت معاود حياتك معناها ولا حاجة، كمل حوستك مع عائلتك الثانية وبرا لصغيراتك الاخرين، عيد معاهم واقسم نهارك على زوز، صباح مع وحدين والعشية مع وحدين، على الأقل تحاول توفر إنك أنت، ولا حاولوا كيفاش معناها، ما نعرفش أنا، تلقوا الحل معنا، برشا حلول موجودة. ما تنساش صغيراتك، تلها مع الصغيرات الأخرين وتنسى صغيراتك. ما تنساش مرتك، هكي حاجة أخرى، هي أنتم طلقتوا، مكتوب وفاء، ماهوش عيب وماهوش حرام. الصغيرات نحاولوا ال maximum ما نوتروهمش. حاسيلو سامحوني على حسي حيوش، راني ما لقيتش باش كيش نسكتو به. باش نبداو بمشتريات العيد، نبدا لكم هذا اللي شريتهم. هذه الحموده شلاكه، شريت له حاجات بسيطة، هذه ب10,000 فرنك. وشريت اليحيوشه، système sandale، لبسوهم على فكرة هما امس، فرحوا بيهم direct. هذه اليحيوشه وهذا الحموده شريته لهم سبايدر مان، وهذه grimace شريتها لهم 10,000 10,000. ما بقى حوايج العيد، ما شريت لهمش حوايج العيد. حوايج العيد عندهم، bon من عمناول، خوالي يجيبوا لي من فرنسا، يجيبوا لي حوايج. سامحوني على حسي، جابوا لي حوايج، جابوا لهم لبستين، لبستهم لبسه ولبسه الاخرى دسيتها لهم خبيتها لهم لنهار كيما هذا. juste انا راني كيما قلت لكم مرة اقتصادية، معناها مش لازم نلبسهم كل شيء في مرة. هذا هيك جاهم en plus هما جوهم كبار. هذه الحموده assortie مع بعضها هيك، نقولها كثر خيرك وربي يفرحك وربي يعطيك ما تتمني. كل عام يجيبوا لهم الحقيقة، كل عام يجيبوا لهم. وهذا اليحيوشه، ربي ان شاء الله يفرحهم وربي يعطيهم كل ما يتمنوا يا رب. شريت لهم زوز تريكوات انا en plus من الفريب، على خاطر باش يمشوا قدا خوالهم، وباش معناها يلزمهم يلبسوا لبسه باهيه. حاصيلو شريت لهم هذوما من داخل عندهم هما، وزدت عطيتهم، زدت عملت لهم هذم خاطر الصيف معناها يلبسوا برشا، يبدلوا كل يوم كل يوم كل يوم. وهذم انا شريتهم لهم عمناول في ال solde، ريتو انا اخر الصيف نشري لهم اكبر من عمرهم باش نلقاهم انا بالذمه، على اساس باش نلبسهم لهم في العيد الصغير. لكن العيد الصغير جاء بارد والحمد لله عطاهم ربي يبارك له ولد عمي بعث لهم مصروف العيد باش يشريهم لبسة العيد. نحبكم الكل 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 تدعوا له ربي يعطيه وريقاته ويروح لميمته وتفرح به. هذا مزوز كيف كيف، هذا مزوز كيف كيف، نفس السراول شريتهم لهم باش يعيدوا بهم، يلقوهم السنة ان شاء الله ربي يسهل. وهذا زاد جبته لهم مرت خالي، جبته لهم مرت خالي من فرنسا، ربي يبارك لها في صغيراتها وربي يعطيها ما تتمنى. كل عام الحقيقة كل عام تلبس لي صغيراتي، ربي يفرحها وربي ربي يعطيها ما تتمنى. وكما قلت لكم بربي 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 عندي وليدات عمي في فرنسا، وقفوا معايا بالكدا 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 في برشا حاجات. عادل، سهيل، ولد خالي زادا، محمد، نحبكم الكل تدعوا لهم ربي يسهل لهم في وريقاتهم. عندهم presque اكثر من 5 سنين في الغربة، ربي يسهل لهم ان شاء الله وربي يرجع لهم غربتهم يا ربي، وربي ما يحرمهم من حتى شيء، وربي يفرحهم كما يفرحوا في غيرهم، وربي يعطيهم كل ما يتمنوا يا رب. نحبكم الناس الكل تدعوا لهم في هالعواشر، باش ربي ما يتقبل منهم، يتقبل لكم، يتقبل دعاكم، عسى تكون ساعة الاستجابة في يوم كما اليوم عرفة. ربي إن شاء الله يحقق كل حد أمنياته إن شاء الله. عيد مبارك للناس الكل، وربي يحقق الناس الكل إن شاء الله ربي كل ما يتمنى. حسيب به توا هذوكم متاع الصغار. توا نجوا لي أنا شريت الشاربة هذيا 7000 فرنك في ال noir، نسقتها لهذه، هذه خيطتها خياطة القماش عطتهولي مرت خالي، ربي يعطيها ما تتمنى إن شاء الله، حتى هي ربي يخليها. شوفوا القماش نتاعها خيطتها عند الخياطة 15000 القماش من عندي، خيطتها كيما هكا. نهبط البالات طاولة ورايا، طاولة ورايا. خيطتها نسقت معاها هذه، ونسقت معاها زدتها اون نلبس معاها هذه. يقولوا لي شنو معاها خير، اما هذا يخرج عليها وهذا يخرج على وجهي، ça dépend معناها نجم نلبس كيما نحب. الفايدة في العيد مبروك ان شاء الله، وربي يهنينا وربي ربي يعطينا ما نتمنوا يا رب، الناس الكل، وربي يحقق كل شيء يا رب. شريت لهم هذه كيما قلت لكم، سامحوني ما زلت ما قديتش روحي، ظوافري مازالوا بالمونيكير ناحي. وشريت هذه ب10,000 فرنك البنات، شريتها pratique نتاع كل يوم، فهمتوني؟ ان شاء الله عجبتكم. تراكم تشوفوا فيها. باش نلبسها كيما هكا، معناها نحب نلبسها هكا مع حاجة تجي معناها في الزوز، معناها تجي كيما تحب تلبسها شوية كلاسيك، تحب تلبسها sport. أنا الأكثرية sport مع الصغار، ديما sport نعملها هكا ونمدح هكا. إن شاء الله يكونوا عجبكم المشتريات، إن شاء الله ربي يفرحكم وربي يخليكم وربي يعطيكم ما تتمنوا. باش نوريكم علوش العيد ان شاء الله، ربي ان شاء الله يعطيكم ما تتمنوا. زاد نحبكم برشا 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 برشا، تدعيو كما قلت لكم العادل ولد عمي وسهيل، سهيل وقف معايا برشا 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 حتى هو في اياماتي وانا حبلة بولدي. تدعوا لهم ربي ان شاء الله يرد غربتهم. هو وعائلته كاملة ومرته والكل، ربي يسهل لهم ان شاء الله في وريقاتهم، وربي يسهل لهم كل ما هو صعيب يا رب في العواشر. نحبكم الناس الكل تدعوا لهم، زاد اولاد خالي كلهم زاد ربي يبارك لهم وربي يفرحهم. نحبكم الناس الكل تدعوا لهم، ربي يعطيهم ما يتمنوا وربي يخليكم. ونحب نحييكم من هنا. حمودة عيدك مبروك، عدولة عيدك مبروك، سهيل عيدك مبروك، الناس الكل عيدكم مبروك. نحبكم برشا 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 برشا، ربي يخليكم وربي يفرحكم كيما ديما تفرحوا فينا. ربي ان شاء الله يعطيكم كل ما تتمنوا، وربي ان شاء الله يحقق لكم كل امنياتكم يا ربي. ندعيكم من كل قلبي، من كل قلبي، وندعي الكل. والله محلاها في العائلة معناها، والله صدقوني انا ما غير ما نقول لهم معناها مستحقه ولا حاجة، ما عمري معناها قليل اللهم في عملية ولا في حاجة. صحيح كلمتهم وقلت لهم راني مستحقه، اما في العادة ديما الاكثرية ما نتكلمش ما ندويش، لان يقولوا لي احلام بري رانا باش نبعثوا لك، سامحوني على الصوت، نبعثوا لك شوية مصروف باش تعاوني روحك والكل. ربي يجازيهم كل خير، ونحبكم برشا، تدعوا لهم برشا برشا برشا. باهي ماما، نحبكم تدعوا. شوفوا ولدي شنو قال لي، نحب ظروف المباشر. تو نحل لكم بعد. نحبكم تدعوا لهم الناس الكل، ربي يرد غلبتهم وربي يفرحهم وربي ان شاء الله يعطيهم كل ما يتمنوا يا رب. حاسيل تو باش نوريكم علوش العيد. عاود عاود، نحي البراد لوطه، نحي نحي. ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله عيدكم مبروك، وربي يخليكم وربي يفرحكم وربي يعطيكم كل ما تتمنوا يا رب. ان شاء الله ربي يتقبل منا أضحيتنا، إن شاء الله ربي يتقبل منا كل شيء يا ربي، أعمال الصالحات يا رب. وإن شاء الله صوم مقبول وذنب مغفور للي صايمين اليوم، وإن شاء الله عرفة، يوم عرفة مبارك على الناس الكل، ربي يتقبل كل شيء. نحبكم برشا وربي يخليكم ليا وربي يعطيكم ما تتمنوا. هذا الفيديو بسرعة من غير مونتاج، سامحوني على الحس، سامحوني على كل شيء، حاولوا maximum تسامحوني على كل شيء. راهو برا حموده يزي من الحس، سامحوني على كل شيء. على ايامات الكل نحاول نعيشكم معايا ظروف مباشر هكا هو. ان شاء الله ربي يعطيكم كل ما تتمنوا. سامحوني تعبه شوية، تعسيم مع الكل. ربي يفرحكم وربي يخليكم ليا، نحبكم برشا وان شاء الله عيدكم مبروك برشا بيزوات، ونحبكم برشا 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 برشا. نحبكم تعيدوا برشا حب برشا حب برشا حب برشا حب لموا بعضكم، والعيد راهو فرحه، وربي ان شاء الله يدوم افراحنا. باي باي ومع السلامة، وعيدكم مبروك.